Bonjour, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نشوفوا la conception ديال واحد la pièce سيركاتيا اللي هي هادي. دونك غنبداو نمشيو بارت ديزاين. لا بياس غنخليها لكم في الديسكريبسيون تحت الفيديو. بالنسبه لا بياس كيفاش غادي نخدمها، غادي نخدم هاد البارتي هادي بوحدها، وهاد البارتي اللي هنايا التحتانيه بوحدها. دونك نبداو تشوفوا كيفاش غادي ندير. دونك انا نبدا بهادي اللي كاينه لتحت، ناخد البلان ديالي مثلا هذا اسكيس، وغادي نجي نشوف هذا. كنلاحظوا هنا عندنا السيميتري من هنا. دونك ما غاديش نرسم هادشي كامل، غادي نرسم غير النص وغندير ليه السيميتري ديالو. دونك نبدا ناخد كونتور، لاحظوا معايا فوالا هاد اللين ممنوش فائده، نقدر نمحي من هاد البوان هادي. لاحظوا معايا الا مكانتش هنا كوانسي مع هادي، خاصكم ديرو مع هاد لاكس بحال هكا. غنفهمكم ديرو البوان بحال هكا وهاد لاكس هكا، وديرو كوانسيدونس. الا ما كانتش خاصها تكون. انا ديجا خداها السيستم. دونك نجي شنو غادي ندير دابا؟ غنسيليكسيوني هاد لي لين كاملين، كونترول امورك على كونترول ضروري باش كلشي تسيليكسيونا، حيت الا ما وراكش تسيليكسيوني غير واحد وغنبقى مضارب. دونك او ميم طون باش تسيليكسيوني كلشي خاصني نبقى موافق على كونترول ونبقى نكليكي على لي لين اللي باغي. دونك دابا نجي هنا ميغوار ولا سيميتري، كليكي على هذا، بغيت ندير بارابور لي سيميتري اي فوالا كما كتلاحظوا معايا تعطاتني هنا بحال لا باز اللي كاينه لتحت، السيكسيون اللي كاينه لتحت. دونك دابا نجيب لها الكوطاسيون ديالي. هنا عندي 130، هنا كنلاحظ عندي 25 وهنا عندي 20. دونك نمشي ونعطي الكوطاسيون ديالي، دوبل كليك سير كوطاسيون باش نبقى خدام بها. هنا 20، هنا 25، اي من هاد اللين هاد اللين 130. ايوا نجي نكمل الكوطاسيون ديالي. هنا عندي 35 وهنا عندي 30 اونغل. دونك نمشي نكمل. كنا هنا عندي شنو؟ عندي اونغل اللي فيها 30 تو سامبلومون. غادي نجي غادي نعطي هنا من هاد البوان هادي، لاحظوا لهاد اللين هذا نعطيه شنو؟ نعطيه 35. باقي ليا هادشي بالبيض، يعني باقي ناقصني شي كوطاسيون. غادي نجي دابا هنا ونشوف شنو الكوطاسيون اللي باقي ناقصاني. الكوطاسيون اللي باقي ناقصاني هو العرض، يعني من هنا حتى لهنا، اللي ديجا معطينيها هو الفوق هو 70. ناخدو دونك هو ديجا خليتو اوتوماتيك، ماشي هو اللي ناقصني. نحرك هادشي باش نعرف شنو ناقصني. اللي ناقصني هو هاد الكوطاسيون اللي هنا. دونك نجي الكوطاسيون اللي هنايا ها هي، لاحظوا هي هادي، هي 70. دونك نجي ناخدها نقول ليه 70 ديالي كيعطيني داكشي اللي بغيت. نشوف الديسان ديالي واش باغي نخاصو والو مخاصو والو. غنجي وندير نخرج سورتي ديسكيس اكستروسيون. الاكستروسيون كيقول لي باش بشحال. غادي نرجع للديسان ديالي نشوف الارتفاع ديال هاد من هنا حتى لهنا اللي هو 20. غندير اوكي. ديجا كان عندي 20 كما كتلاحظوا. شنو دابا باقي ليا؟
باقي لي هاد البارتي اللي قلت لكم في الاول الفوقاني تو سامبلومون غادي نمشي ما غاديش نرسم دابا في لي بلون غادي نرسم في هاد لا سيرفاس هادي نقول لك بغيت نرسم فيها ونجي نكونفيرجي هذا مع هذا نفيني كونفيرجي غادي كونفيرجير اين فوا كو كونفيرجي كيعطيك هاد اللين بلا ما تعاود ترسم غادي نرجع كما كتلاحظ عاوتاني كما قلت لكم عاوتاني هنا كاين السيميتري دونك غادي نرسم غير هادي وندير السيميتري باغابوغ هادي دونك اللي غادي نجي ندير هو نرسم هاد البارتي هادي ناخد عاوتاني الكونتور تاع الديزاين ديالي باش منتلفش شوفو الديزاين اي هاد البوان هادي زعما تجيبها هنا باش نوريكم هادي باش نديرو ليها كوانسيكونس بحال هكا ونجي نشد هادشي كما قلت لكم نكون موافق على كونترول عاد نبدا نسيليكسيوني وندير السيميتري ديالي باغابوغ شنو باغابوغ لهاد لاكس كما كتلاحظوا جاتني وغادي نرجع دابا شنو غادي ندير غنبدا نحط لي كوطاسيون اول حاجه نبدا بهاد لي زونغل هنا عندي 60 وهنا عندي 60 وهنا عندي 30 ما غاديش نخدم بها لاحظوا معايا هنا عندي 60 وهنا عندي 60 نديرها هي الاولى 60 ديالي بما انني درت هنا 60 اوتوماتيكمون السيستم كياخدها حتى هنا علاش حيت هو السيميتري رجع كيقول لي بين هنا بين هاد اللين وهاد اللين كاينه 20 والارتفاع من هنا لهنا كاينه 15 دونك نجي دبل كليك سير كونترانت وناخد هاد اللين مع هاد اللين 15 ومن هنا ومن هاد البوان لهاد البوان قلنا هي 20 دونك نشوف شنو باقي ليا في كوطاسيون باقي ليا هاد 25 هادي 25 دونك هاد 25 ديجا السيستم يكون واخدها كما قلت لكم واخدها ملي يخرج لكم بحال هكا عرفوا انكم درتو كوطاسيون زايد علاش حيت ديجا هو خايل ان هادي من هنا شحال هنا 70 والوسط 20 دونك كيديفيزي هادي مع هادي وكيشوف دونك نشوفو شنو باقي لنا هنا باقي لنا هاد الكوطاسيون هادي سيكونس من الاسفل حتى الفوق سيكونس دونك غادي نمشيو ناخدو من هنا لهنا سيكونس لاحظوا معايا دابا كلشي ولا لينا بالفعل دونك نخرج سورتي ديسكيس غادي ندير اكستروزيون ديالي لاحظوا ليكستروزيون عطاني من هاد الجهه انا بغيتو من هاد الجهه دونك نكليكي انفيرسي ديريكسيون وغادي نجي بشحال بغيت هاد ليكستروزيون خارج نرجع للديزاين ديالي كنلاحظوا من هنا حتى لهنا كاينه شحال كاينه 30 دونك نجي نقول ليه بغيت تجيب 30 ابيرسي اوكي لاحظوا معايا الشكل ديالي اللي هو هذا اي فوالا نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان بون كوراج اي تهلاو في الرياضه